Salam, j'espère راكم ça va. Alors, حبيت ندير لكم des vidéos على les exercices تاع la chimie اللي نفهمهم bien sûr. نفهمكم هكا les exercices اللي درتهم ou bien فهمتهم. يعاونوكم خير باسكو j'ai remarqué بلي في اليوتيوب ما كاش des chaînes دايرين des exercices محلولين. Donc j'espère يفيدوكم وراح نخليهم في ستوري à la une. Alors راح ندير لكم l'exercice 3 اللي جا صعيب كاع les étudiants يعني ماشي كامل ما نبالغش mais quelques étudiants كامل سقساولي عليه جاوني des questions surtout على la question 5. Voilà donc تبعوا معايا. Bon courage. Alors la question الأولى واش قالوا لنا la réaction de combustion de glucose se présente comme suit. Voilà, طمنا هذه la réaction تاع le glucose. À 25 degrés Celsius, la variation d'enthalpie standard de cette réaction delta HR, comme delta HR est égal à moins de 1825,7 kJ mol moins 1. Ouch قالولنا déterminer l'enthalpie standard de formation de glucose solide. Alors ouch قالولنا حوسوا على l'enthalpie تاع le glucose solide. Sachant que عطاونا les delta H final تاع le CO2 et delta H final تاع le H2O. D'accord. تما عطاونا le H2O et le CO2. حنا واش نحوسوا على le delta H تاع le glucose. Alors خاوتي كي قالوا لكم déterminer l'enthalpie standard تاع la formation واش نعرفوا بلي لازم نديرو la loi de S. D'accord. باش نلقاو l'enthalpie تاع le glucose. Alors هنايا انا حطيت un résumé تاع les lois قدامي باسكو ما حش نحفظهم دوكا من الاخر. Voilà donc هذه هي la loi de S. C'est la variation de l'enthalpie delta H à partir de la variation de l'enthalpie delta HR. Donc واش تقول هنا la loi de S. Delta H final تاع les produits moins delta H final تاع les réactifs. Bon, كي نقول لكم delta H final تاع les produits تما fois les coefficients تاعهم moins delta H final تاع les réactifs fois les coefficients تاعهم. الحاجة الدوزيام اللي ما لازمش تنساوها bon, le delta H d'un couple pur égale à 0. Donc شنو هما يعني ال O2 ال H2 ال N2 و C و Cl هادوما le delta H تاعهم final est égal à 0. Donc دوكا نبداو نحسبو. Alors voilà واش نديرو delta H combustion تاع glucose يعني هنا استعملنا la loi de S باش نلقاو كيما هاي اللي طبقناها delta HR est égal à delta H تاع les produits moins تاع واش تاع les réactifs. Voilà. Donc واش درنا delta H final تاع CO2 fois 6 هاي لك 6 delta H final تاع CO2 plus 6 delta H final تاع H2O moins quoi normalement تاع قلت لكم بلي moins delta H final تاع le glucose هاوليك. Voilà. هذا les produits. D'accord. حنا واش ما عندناش delta H final تاع le glucose. Alors نعوضو بينك شغل هايلك نعوضو طاولنا معطيات تاع شاك واحد هايلك تاع CO2 هايلك دوكا تاع CO2 بالموان جي من بعد بلس تاع H2O كي نقلبو باسكو علاش دلتا H هادي عطاوها لنا ديجا هايلك فوالا دلتا HR بيان تاع combustion تاع لو غلوكوز كي نقلبو نعوضو نلقاو دلتا H final تاع لو غلوكوز. La question 2 واش تقول قالك sachant que la variation d'entropie de la réaction 1 قصدهم هادية est égale à delta SR plus 140 joules mol moins 1 K moins 1. Déterminer la variation d'enthalpie libre standard de cette réaction. يعني هنا واش راهم يقولوا لنا عطاونا la variation d'entropie هاي لك دلتا اس ار وقالوا لنا حوسوا لنا على دلتا جي ار في la température 25 degrés Celsius. Alors شوفوا معايا هنا خاوتي l'entropie
l'entropie delta S هي هدية لا لوا تاعها S final fois les coefficients تاعهم moins S initial fois les coefficients تاعهم. حنا دوكا دلتا S عطاوها لنا داكوغ. حنا واش قالوا نحوسوا على لونتالبي ليبر دلتا G داكوغ. دونك دلتا H لقيناها دلتا H ماشي دلتا اتش ار اللي طوها لنا، لا دلتا H اللي حسبناها تاع لو غلوكوز داكوغ موان تي لا تمبيراتور طوها لنا هايليك à 25 degrés Celsius داكوغ فوا دلتا اس. دوكا هادي اللي طوها لنا. الحاجه الاولى برك باش نقول لكم قبل ما تبداو تحسبوا سي بون هنا درنا القانون. الحاجه الاولى لازم نعرفوا حاجه بون لا تمبيراتور. شوفوا معايا هنا تي كلفن لازم كي يعطوا لا تمبيراتور لازم يعطوها لنا بالكلفن او بيان اذا ما عطوهالناش بالكلفن لازم نلقاوها بالكلفن ما نحسبوهاش بالسيلسيوس. دونك يعطوها لنا بالسيلسيوس نديرو زائد 273 داكوغ. هنا سي بون هذه باش نحولوها. هنا واش عطوها لنا بالسيلسيوس دونك نحولوها واش نديرو 25 بلس 273 داكوغ. الحاجه الدوزيام نزيدو نشوفو دلتا اس ار. شوفوا كيفاش عطاوها لنا، ما عطاوهالناش بالكيلو جول عطاوها لنا بالجول وحنا لازم نحولوها للكيلو جول داكوغ باسكو علاش من الاول كيلو دلتا اش ار تاعنا كانت بالكيلو جول دونك ما نقدروش نحسبوها هكذا لازم تحويلات. الوغ كيفاش نحولو من الجول للكيلو جول نضربو في 10 ناقص 3 ونورمال نحسبو بلا لوا تاعنا فوالا. دونك شوفوا هنايا هايليك الوغ هايليك دلتا اش moins 25 plus 273 fois 140 fois 10 puissance moins 3 ونلقاو دلتا جي l'enthalpie libre. Question B واش قالوا لنا la glycolyse est une réaction enzymatique de rupture d'une mole de glucose C6H12O6 en 2 moles d'acide lactique. Donc هنا واش قالوا لنا انفصال يعني من 1 مول تاع جلوكوز ولا عندنا 2 مول تاع لاسيد لاكتيك C3H6O3. علاه باسكو 2 C3H6O3 واش يجيب لنا C6H12O6 هذا سي لو جلوكوز وهذا سي لاسيد لاكتيك. واش قالوا لنا écrire la réaction de combustion de l'acide lactique liquide. كيفاش نكتبوا la réaction de combustion. على بالي بلي صافي لونتوم اللي قرينا هذه في الليسي مي ما نكذبش عليكم حتى البارح باش عاود شفت في يوتيوب باش عاود تفكرت مي بون دوك نوريكم معايا. الوغ واش قالوا لنا C6H12O6 واش ولا عندنا هنا الوغ هنا هذا سي ان جلوكوز ولا عندنا 2 C3H6O3 هذا سي كوا هذا سي لاسيد لاكتيك وهذا سي كوا كاع نعرفوه بيان سور جلوكوز. قالوا لنا لازم نكتبوا لا رياكسيون دو كومبوسيون تاع هذا كيما لو C6H12O6 عنده هايليك هادية لاسيد لاكتيك لازم نكتبوها. الوغ نوريكم مع صابرك. الحاجه الاولى نكتبوا C3H6O3 واش يولي عندنا الوغ سي. شوفوا هنايا سي يولي في البرودوي CO2 الH يولي H2O الN يولي N2 Cl يولي Cl2 داكوغ. الوغ شوفوا هنايا C3 واش يولي قلنا CO2 بعد نوزنوها الH6 واش يولي بلس H2O داكوغ. وهنا واش نديرو بلس O2 ما ننساوهاش. الوغ باش نوزنو هنا المعادله كيفاش هنا عندنا C3 بلي هنا C3 دونك هنا واش نديرو هنا عندنا واحد نضربو في 3 داكوغ. دوزيام H6 هنا شحال عندنا H2 دونك واش نديرو نضربو في الوغ واش قلت لكم هنا H6
وهنا دونك نضربو في 3 داكوغ. دونك هنا 3 في O2 شحال؟ الوغ 3 أو 6 أو بلس هادوما الأو اللي هنايا دونك 9. وهنا شحال عندنا؟ هنا دونك قلنا 9. هنا شحال عندنا؟ 3 4 5. دونك واش لازم نضربو هدايا في شحال؟ في 3. علاه؟ باسكو 6 في 3 زوج في 3 6 وهادية 3 دونك 9. دوك هنا المعادلة تاعنا راهي متوازنة. هذه هي لا رياكسيون دو كومبوسيون تاع لاسيد لاكتيك. Alors la quatrième question, sachant que la réaction de combustion de l'acide lactique liquide dégage 1364 kJ mol moins 1, calculez l'enthalpie de la formation de l'acide lactique liquide. D'accord. شو كيفاش حسبنا l'enthalpie تاع le glucose دوكا نحسبوا l'enthalpie تاع l'acide lactique de la même façon. Alors واش نوتيليزيو la loi de S. D'accord. شوفوا معايا. Alors, كيف delta H combustion تاع C3H6O3 اللي هو l'acide lactique يعني delta HR تاعو هاي اللي كطاوها لنا فوالا هاي ليك وين راهي هاي ليك طاوها لنا واش تساوي 3 delta H2O 3 delta H2O علاش شوفوا هنايا هاي ليك la réaction de combustion 3 delta. Alors 3 delta H2O تاع البرودوي فهمليك موان تاع لي رياكتيف يقولنا 3 delta H2O plus 3 delta H تاع CO2 موان delta H تاع C3H6O3 قلنا بلي هذه زيرو هذه بور الوغ زيرو هاي ليك حفظنا عرفناهم ديجا O2 H2 N2 C و Cl هادوما زيرو كي تلقاوهم في لا رياكسيون دو كومبوسيون فوالا. دوكا هاي ليك عطاوها لنا نعوضو نقلبو هذا يجي منا هذا يجي منا ونعوضو كلش ونلقاو دلتا اش تاع لاسيد لاكتيك. La question 5 قال لك déduire la variation d'enthalpie standard delta HR de la réaction de quoi? De glycolyse. D'accord. شوفوا معايا هنايا. Un glucose واش يجيب؟ deux acides lactiques. هاد la réaction سموها la réaction de glycolyse. قال لك عطينا لا رياكسيون دونتالبي دو غليكوليز كيفاش نحسبوها دونك هذا C6H12O6 فيه 2C3H6O3 سي لا ميم شوز لا لوا دو اس شوفوا الوغ هذا البرودوي موان لي رياكتيف تسمعوا شنو هي 2 دلتا H تاع لاسيد لاكتيك موان دلتا اش تاع لو غلوكوز هاي اللي كون نلقاوها دلتا اش حسبناها تاع لاسيد لاكتيك وحسبنا تاع الجلوكوز ونلقاو دلتا اش ار تاع الجليكوليز. Question 5 قالك on donne les enthalpies standards suivantes exprimées en kilojoules mol moins 1. Déduire les données précédentes plutôt déduire des données précédentes l'enthalpie de vaporisation de l'acide lactique. Alors نحسبوا la delta H de vaporisation تاع l'acide lactique. هذه كيفاش نحسبوها تبعوا معايا مليح وكونسونطريو très bien parce que هذه la question صعيبه كاع في هذا l'exercice. Alors بسم الله. Alors قال لك عطينا l'enthalpie de vaporisation تاع l'acide lactique. باسكو علاش هو راهو ليكيد باش يولي غاز لازم نحسبو دلتا اش تاعو دو فابوريزاسيون. الوغ واش نكتبو C3H6O3 ليكيد كيفاش يولي C3H6O3 غاز. داكور كيفاش الحاجه الاولى باش هذا يولي من موليكول لي زاتوم من موليكول بلوتو شوفوا هدايا لازم باش يولي ان غاز دونك من ليكيد ان غاز لازم نفككوه داكور دونك هذا سي 3 واش يولي 3 سي بلس هنايا رانا نفككو داكور باسكو سي S solide. Bon, C3
هو 3C plus هاد ال H c'est quoi H2 3H2 d'accord parce que هذا c'est un gaz plus le O تاني c'est un gaz غنمشي ب2 O2 فواش نضربوه باش يولي عندنا O3 alors نقسموه على 2 نضربوه في 3 هذا c'est un gaz هذا c'est un gaz وهذا solide d'accord دوكا شوفوا معايا alors هنا باش دلتا اش تاع هذا منا ولا لهنا شغل عاود رجع لانفيرس العكس تاع واش كان جو قبل ما يولي الحاله الاولى تاعو داكوغ دونك باش يولي الحاله الاولى تاعو تما يولي العكس واش كان دونك دلتا اش فينال تاع سي 3 اش 6 او 3 هنايا الوغ هنا كاينه دلتا اش فينال تاع سي 3 اش 6 او 3 مي ماشي دلتا اش مي لانفيرس دونك العكس تجيب بالموان داكوغ دونك شوفوا هنايا معايا هنا سي بون بور هاد ليتاب الوغ في هاد ليتاب هادوما راهم دي موليكول هنا راهي موليكولير لازم نرجعوهم اتوميك ياك الوغ شوفوا معايا 3C ما لازمش يقعد سوليد لازم يرجع غاز داكوغ واش تصرالو اون سوبليماسيون يعني تسامي دونك حاجه كي ترجع من حاجه صلبه لحاجه غازيه نسموها تسامي ولا لا سوبليماسيون alors واش نكتبو هنايا من 3C سوليد ل 3C غاز تقعد هي داكوغ برك تتبدل الحاله تاعها كيفاش راهي من سوليد لغازو alors باش يولي هذا لهنا وشنو هي لا دلتا اش تاعو دونك هي وشنو دلتا اش دو سوبليماسيون تاع لو سي مي ماشي دلتا اش وحده قلنا دائما نضربو في لي كويفيسيون دونك 3 دلتا اش سي الحاجه الدوزيام باش هذا من اش 2 وش يولي دونك ما لازمش يقعد هكذا ما لازمش يقعد هك باسكو علاه هنا راهو موليكول دونك كيفاش لازم يرجع شوفوا معايا مليح هنا 3H2 دلتا اش تاعو سي كوا alors دلتا اش تاعو هي اش علاه راهم هنا مترابطين ياك شغل زوج درات مترابطين بون ليزون لازم تصرا هنا اون ديسوسياسيون ياك يعني هنا تصرا تحطم تاع هاد الرابطه alors كي صرا هنا كي كاين هاد العفسه تاع تحطم الرابطه alors موان داكوغ و كوم سي عندنا 3H2 يعني كويفيسيون 3 alors نديرو 3 كيف بور الاو 2 هنا تاني كيف هنا بور الاو 2 راهي بيناتهم ليزون هاي ليك مترابطين فوالا دلتا اش او داكوغ هذه لازم ترى ديسوسياسيون وباش ترى نديرو هنا الموان داكوغ وشحال كاين كويفيسيون تاعها 3/2 تبعوا معايا هنايا دلتا اش كيفاش تولي الوغ اللي هنا تضربوا 3 فوا 2 6 باسكو هنا اش 6 بلس 6 اش كيف 3/2 فوا 2 شحال بلس 3 او غاز داكوغ تبعوا معايا من هاد الورقه بروبر خير الوغ شوفوا دوك هدايا من دي زاتوم كيفاش تولي لهاد لا فورمول تاع لاسيد لاكتيك شوفوا كيفاش الوغ دلتا اش لازم هنا واش نعرفوا كل دلتا اش تاع لي ليزون داكوغ باغ اكزومبل كيما عطاوهم لنا في الطابلو شوفوا عطاولنا دلتا اش تاع سي اش لا ليزون سي اش دلتا اش تاع سي او اش سي او سي سي اش او داكوغ شوفوا دوكا معايا الوغ هنا شحال كاين من ليزون بين
CH par exemple دلتا H تاع CH هاي نحسبو 1 2 3 و 4 دونك واش نكتبو 4 دلتا H CH داكور كيف pour delta H تاع par exemple le OH شحال كاين من liaison تاع le OH alors 1 2 d'accord donc 2 delta H OH c'est la même chose pour les autres نحسبوا شحال كاين من liaison في هاد la formule ونعرفوا شحال كاين من delta H alors واش نديرو هنا donc هادي كامل à la fin c'est quoi هادي تاع delta H vaporisation واش نديرو moins الحاجة الأولى اللي عرفناها moins delta H تاع l'acide lactique plus 3 delta H de sublimation تاع C moins 3 delta H H هاي ليك نجمعوهم كاع moins 3 sur 2 delta H تاع ال OO plus 4 delta H تاع CH هاي ليك نكملو منا plus 2 delta H تاع CO plus 2 delta H تاع ال OH plus delta H تاع CO voilà سي بون كملنا حسبنا هادو كامل هادي بلس هادو دلتا اش بلس هادو ما لي دلتا اش نلقاو دلتا اش دو فابوريزاسيون يعني من لاسيد لاكتيك كان اون ليكيد كيفاش ولا غاز كيفاش صراتلو فابوريزاسيون الوغ الحمد لله كملنا ليكزارسيس 3 ليكزارسيس صامت في كامل لا سيري وان شاء الله تكونوا فهمتوا بون بالعقل برك ان شاء الله تكونوا فهمتوا قولوا لي برك اسكو عجبتكم ليكسبليكاسيون اسكو ساعدتكم باش هكا نولي نكمل لكم ندير لكم ليكزارسيس اللي بقاو لي نفهمهم اي بون كوراج كامل